لازم الإنسان يحاول يهديهم. هداية الجهال هذا واجب كفائي على الجميع، كل بقدر قدرته واستطاعته. الإنسان لازم يحاول هذول شوية شوية يهديهم، مو يوخرهم لهدايتهم. واجب أصلا، هذا واجب كفائي على كل واحد يهتدي بسرعة، واحد ببطء. رسول الله صلى الله عليه وآله أول ما بشر بالإسلام المشركون رموه بالحجارة وأدموا جسم رسول الله صلى الله عليه وآله. نفس هؤلاء بعض من المشركين آمن ذاك الوقت، أما بعضهم بعد سنة آمن، بعضهم بعد سنتين، بعضهم بعد 20 سنة، أكثر من 20 سنة في فتح مكة. وبعد فتح مكة ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.